الفنان الكبير عادل إمام ظهر في جنازة صديقه الراحل الفنان صلاح السعدني. بس المفاجأة بقى إنه كان على كرسي متحرك وأولاده بيحركوه يمين وشمال، وعملوا خناقة علشان محدش يصور ولا يشوفه في الوضع ده، خصوصا إنه مش عارف يسيطر على نفسه. شاهد الزعيم عادل إمام على كرسي متحرك في جنازة الراحل صلاح السعدني، ده عنوان اتصدر فيديوهات كتيرة منتشرة كلها على السوشيال ميديا والمواقع الإخبارية، ومحدش عارف ولا فاهم حاجة، والكل بيجري عاوز يشوف الزعيم اللي غايب عن الأضواء من فترة طويلة، وولاده منهين أي حد يزوره أو حتى يقابله. جنازة الفنان الراحل الكبير صلاح السعدني وعمدة الدراما المصرية كان فيها حوارات وخناقات ملهاش آخر، بس المشهد الأهم كان هو ظهور الزعيم عادل إمام، واللي حالته كانت تصعب على الكافر. بس ما نقولك إيه حكاية الزعيم، لازم نفتكر الأول مع بعض اللي حصل في الجنازة واللي حصل لما أحمد السعدني لقى الزعيم في وشه. مشهد وداع السعدني حضروا عدد كبير من وسائل الإعلام العربية والمحلية وغالبية نجوم الفن زي أحمد حلمي ومراته منى زكي، والسقا وولاد الزعيم محمد ورامي إمام، والكابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي المصري. الفنان أحمد السعدني ابن النجم الراحل ظهر في حالة صعبة جدا، وكان مش قادر يسلك طوله ويقف على حاله، والدموع نازلة من عينيه وهو شايل جثمان والده علشان يصلي عليه في مسجد الشرطة بأكتوبر، وقعد يقرأ له القرآن وجنبه السقا وأحمد رزق. الفنان محمد عادل إمام طلب من وسائل الإعلام والمصورين وقت الجنازة إنهم ما يصوروش صاحبه وزميله أحمد السعدني واللي كان بيبكي بحرقة على والده في المقابر. ولما الصحفيين ما تراجعوش وفضلوا صوروا برضه، انفعل عليهم أحمد السعدني نفسه وشتم بألفاظ خارجة، وكان هينزل يضرب واحد منهم لولا إن محمد إمام لحقه في آخر لحظة ومعاه أخوه المخرج رامي إمام. الليلة اتفضت والناس بدأت تمشي وكل واحد يروح لحاله، والصحفيين كمان كانوا كتير جدا منهم مشي. وهنا حصلت المفاجأة لما ظهر الزعيم عادل إمام واللي ولاده كانوا مخبيينه في العربية اللي إزازها أسود ومحدش من بره يشوف اللي جواها. الزعيم اللي غايب عن الأضواء والشاشة السنين الأخيرة، وكل يوم خبر عن إصابته بالزهايمر وشوية وفاته. العمر اتقدم بيه وبقى مش عارف يسيطر على نفسه ومش بيتحرك من مكانه، وولاده جايبينه على كرسي متحرك وبيسندوا فيه. ولما شافوا أحمد السقا جري عليه واترمى في حضنه وفضل يعيط بحرقة، خصوصا إنه عارف الصحوبية اللي بقالها سنين طويلة بين الزعيم والراحل صلاح السعدني. الحكاية دي جت على لسان شاهد عيان كان موجود في جنازة السعدني واتأخر وممشيش على طول بعد الدفن مباشرة، وحكى تفاصيل ظهور الزعيم في جنازة صديقه صلاح السعدني، وكان متأثر جدا بالوضع والحالة الصحية اللي بقى فيها أهم فنان في الوطن العربي الزعيم. في النهاية ربنا يرحم صلاح السعدني ويشفي الزعيم عادل إمام اللي نفسنا يرجع من تاني ينور الشاشة ونشوفه من جديد ويمتعنا بفنه الجميل، ونشوفكم على خير في فيديو جديد.